بما ان الفيديو ده وصل لك فانت مهتم ان انت تدخل مجال الجرافيك جديد او حابب ان انت تتخصص فيه، وبتسأل نفسك سؤال بسيط جدا: هل مجال الجرافيك مربح في سنة 2024؟ اتخصص فيه ولا الافضل اشوف بديل تاني؟ ده اللي انا هجاوبك عليه في الفيديو ده باستفاضة، وهنعرف ليه مع بعض. فبالتالي انزل اخبط اللايك المتين من دلوقتي لان الحلقة دي هتعجبك، ولو دي اول مرة تشوفني يا ريت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس، وخلينا نبتدي الحلقة الجامدة ديت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حسام سمير بتاع ديزاين. زي ما شفنا مع بعض في مقدمة حلقة النهاردة هنتكلم عن سؤال بيسأله ناس كتير. بما إنك داخل مجال الجرافيك دلوقتي في الوقت الحالي، بتسأل نفسك: هل أتخصص في المجال ده وهو مربح في سنة 2024 ولا الأفضل أشوف بديل تاني؟ فبالتالي أنا هسألك سؤالين وعايزك تجاوب عليهم قبل ما أنا أجاوبك. هل المادة الورقية أو الأوراق بتخلص من الدنيا أو من العالم؟ بالتأكيد لا. هل المؤسسات الحكومية أو المصالح أو المطاعم أو الكافيهات مش موجودة على أرض الواقع أو بدأت تتلغي؟ برضو بالتأكيد لا. فبالتالي طب ما دام إن أقوى اتنين أو أفضل عاملين موجودين في السوق العمل، فبالتالي مهنة الجرافيك مطلوبة. مهنة الجرافيك لو جينا بصينا لها هنلاقيها إن هي واخدة منحنى في تصاعد. بمعنى إيه الكلام دوت؟ بمعنى إن أنت هتلاقي إن اللي بيصمم الويب سايت محتاج حد يعمل له الاوتلايت بتاع البيج بتاع الويب سايت دوت، محتاج حد يصمم له. لو بيعمل ابلكيشن وبيبرمجه محتاج حد يعمل له الديزاين بتاع الابلكيشن، محتاج حد يعمل له اعلانات سوشيال ميديا ودعاية. فبالتالي لو جينا بصينا على الجزء ده من السنة هنلاحظ ان في تطور، بل وبالعكس ان الذكاء الاصطناعي دخل معانا على الخط، وده بيخليك تتأكد ان العالم في حاجة ملحة ومستمرة لمصممين الجرافيك. اللهم ان مصممين الجرافيك بيبقى عندهم منافسة شديدة جدا لان السوق تشبع بمصممين الجرافيك، ولكن ده مش معناته ان انت مالكش مكان او انك مش هتربح في المجال ده. بالتأكيد انت هتربح، ولكن امتى تربح؟ تربح لو انت ماشي بتجانس مع افكار العالم وماشي بتجانس مع الحالة اللي انت فيها. بمعنى ايه الكلام ده؟ دلوقتي زي ما اتفقنا ان السوشيال ميديا مطلوبة، الاعمال الطبيعية ما بتخلص ومستمرة، ولكن لو انت باصص بمنظور اكبر هتلاحظ ان الذكاء الاصطناعي زي موقع ميدجيرني، الذكاء الاصطناعي من ادوبي وجوجل بدأ يدخل على الخط. هل معناته ان ده هيلغي مصمم الجرافيك؟ بالتأكيد لا. لازل ان الذكاء الاصطناعي ده بيطلب انسان يكتب المعلومات اللي بتدخل له عشان يطلع له نتائج، فبالتالي هو محتاج بالفعل انسان. انت المطالب منك ان انت تتعلم البرامج سواء الادوبي فوتوشوب، الاستريتور، الانديزاين، والاهم ان انت تتواكب مع العصر زي ما قلت لك، ان انت تتعلم بجانبه الذكاء الاصطناعي بحيث ان الذكاء الاصطناعي يكمل لك شغلك. بمعنى ايه الكلام دوت؟ انت دلوقتي مصمم جرافيك في شركات السوشيال ميديا او هتتخصص في السوشيال ميديا واعمال اعلانيه، فبالتالي لو انت مكمل نفسك بالذكاء الاصطناعي، الذكاء الاصطناعي ممكن يديلك افكار بناءه فتترجم الافكار دي في صوره ديزاين مبدع. فبالتالي يبقى انت جمعت ما بين الديزاين وما بين الذكاء الاصطناعي، فانت مواكب العصر. ممكن كمان لو انت هتتخصص في مجال الطباعه ان انت تدخل على الذكاء الاصطناعي زي مثلا شات جي بي تي وتساله مثلا على الوان ديزاين معين، يدي لك افكار معينه، فبالتالي هتترجم الافكار دي في ديزاين. فيبقى انت واكبت العصر، ماشي مع الديزاين وماشي مع السوق او المتطلبات الموجوده. لان انت لو اشتغلت على نفسك في البرامج بس وتنسيت ان في ذكاء اصطناعي ماشي معاك خطوه بخطوه او ماشي معاك راس براس، هتلاقي نفسك ان انت ما بقتش مطلوب في سوق العمل. لان مثلا لو حسام بيتقن البرامج وعنده حته الذكاء الاصطناعي بيقدر يشتغل عليه، بالتاكيد مصمم الجرافيك حسام افضل من مروه او افضل من اسماء. فبالتالي هيظل ان انت محتاج وانت بتتعلم البرامج وبتتخصص في البرامج ان انت تتواكب مع العصر وتتعلم مثلا شات جي بي تي، جوجل بيرد، برامج الذكاء المصطنع اللي طالعه جديد. فبالتالي هتتواكب مع بعض، الاثنين هيمشوا بتوازي، فهتظل عليك طلب.
ولكن بشكل عام وبشكل مختصر جدا، هل مجال الجرافيك ديزاين مطلوب في 2024؟ بالتأكيد نعم، هيظل مطلوب، لأن لحد كل الشركات كل يوم في تزايد، بتزدحم، شركات كتير بتطلع، سواء الصغيرة الكبيرة المتوسطة، وكلهم بيحتاجوا مثلا ان هم يعملوا اعلانات سوشيال ميديا. فبالتأكيد محتاجين مصمم جرافيك يعلن عن الشركة بتاعتهم، يترجم أفكارهم في صور تجذب العملاء بتاعتهم. كمان الأعمال المطبوعية زي الكشاكيل، زي الكتب، زي الأعمال الورقية زي الفلاير والبرشور واليوفط والدعاية ما بتنتهيش. فبالتالي مصمم الجرافيك هيظل مطلوب في سوق العمل في 2024، والمهنة مربحة. اللهم إن في بعض المعاناة في مصر في السوق ده بسبب قيمة الدولار، لأن المعلنين قالوا بسبب قيمة الدولار، ولكن دي مشكلة مؤقتة وبالتأكيد هيتلاقي لها حل وهينزل لها حلول في الفترة الأكيد الجاية. ولكن سوق الجرافيك في العالم كله، لو انت مصمم جرافيك وتخصصت فريلانسر، عمل حر مستقل على الانترنت، بالتاكيد انت بتتكلم مع شرائح كبيره جدا ما عندهمش نفس المشكله بتاعت الدولار اللي عندك في مصر، فبالتالي المعلنين كتير، فهتلاقي ان انت عليك طلب. اذا هل مجال الجرافيك ديزاين في 2024 مطلوب؟ نعم مطلوب، ودي اجابه مختصره وواضحه. طيب ايه اللي انا اعمله وانا بتعلم البرامج؟ النصيحه بتاعتي ليك وانت بتتعلم البرامج ان انت تتعلم على برامج ادوبي فوتوشوب او الالستريتور والان ديزاين، الاصدارات الحديثه منها من 2020 وانت طالع. ما تحاولش ان انت تتعلم على اقل من كده، اولا لان في اضافات في الاصدارات دي محتاج ان انت تتعلمها عشان تبقى مواكب العصر زي ما اتفقنا، وكمان هتبقى في حاجه ملحه ان انت يبقى عندك الادوات اللي بتسهل لك عملك، ما يبقاش الذكاء الاصطناعي متفوق عليك في الوقت وفي التايمنج، وانت عشان بتستخدم اصدار قديم بتحتاج تستخدم ادوات قديمه، فبالتالي الديزاين معاك بياخد وقت اكبر. فبالتالي محتاج ان انت تتعلم البرامج 2020 فيما فوق في الاصدارات. دي كانت حلقه النهارده، اتمنى ان انت تكون طالع مستفيد وان انا اكون جاوبت على سؤالك. ولو انت طلعت مستفيد انزل ادعم الفيديو ده تحت بلايك. كمان مهم ان انت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس لو حابب تشوفني مره تانية. كان معك حسام سمير، انا بتاع ديزاين، والسلام امان.